بشير بن سعيد. بشير سعيد بالتصديات نتاعو بصراحة وبالتالق نتاعو، نعتقد انه يسير اذا كان يكون الناخب الوطني بطبيعة الحال يقف بنفس المسافة بالناس الكل، يكون الحارس رقم واحد المنتخب لانه نبداو بافضل حارس مرمى، خليل. ما نجم يكون كان نور الدين الفرحاتي ومن بعده بشير، معناها بصراحه. حارس l'Étoile. صبري بن حسن. صبري بن حسن. صحيح. انا مع بلال في صبري بن حسن، اما انا بالنسبة يا اخي ما فما كان ايمن دحمان حارس مرمى في تونس. شكون رجع الترجي في الطرح؟ بشير بن سعيد. بشير بن سعيد. وقاعد تحكي على haut niveau، نحكيو على ال Champions League، راهو ناخب وطني يحترم نفسه ما نقولش ما يصيرش. بديت انت ورينا توقيف المير نتاع هدف سوريا، ما يدخلش دحمان الماتش الثاني، ما يدخلش. اذا كان انت بالحق هنا عاد تخليني انا نمشي اللي انت تحب ت consacrer جهويات. معلول خليتونا، معناها انا بالنسبة لي انا كي قبل ما كنا نعملوا كيما كل عام في Coupe d'Afrique، ال gardien اللي يغلط نبدلوه. لا، علاش جاي بشير بن سعيد؟ انت مو اللي يغلط يستنى واللي تحكي على مش قاعد تحكي بربي دقيقه. هو اللي يحكي عليه مختار دبوز انه البشير بن سعيد هو الحارس الاول للمنتخب التونسي. هذه انا مجرد راي قلته، ربما فما عباد يقول لك ياسر عليه الصبري الرابع. سمح. انت الثاني ما خرجتش باش يكور مع دحمان. انت الثاني اللي هو المالمو يلعب في انغولا ولعب في ماتشات كبار، ما خرجتش يلعب درجه مع دحمان. اي بالنسبة لي autant que لقيت في ال liste علي معلول، علي معلول c'est فما ال liste هذه ما نعطيها حتى ربع اهميه. انا حتى كده عليه ما يستحقش علي معلول. انا بالنسبة لي ما يستحقش. شوف، من غير ما تغشوا، حراسة المرمى متخدة عند دحمان مهما كان المردود تاعو في كاس العالم. هذه يجي يقول لك قال المصري حط في بطنك بطيخه صيفي. يعطي فرصة يا خويا. انا في تقديري الشخصي البشير بن سعيد، يا ودي مش بن سعيد، ما تقول مش بن سعيد، تقول لك جماعة يشربوا في الحليب وفي الواحد. يا خويا يعطي نور الدين فرحات ولا يعطي صبري بن حسن يا خويا. يعني يا اخي التشبث، اخي المنتخب التونسي اصل تجاري للملاعب دون لاعب. هي ما مش على انا مقياس دحمان في ال cage. انت جاوب، خاطر 4 اهداف في زوج مقابلات. ما يتحملش مسؤولية واحدة. يتحمل قبل. يقبل 8 بونتو في الساعة دائما. عندك حارس كبير، حارس رقم واحد في تونس البشير بن سعيد، شبيك ما بداية يوسف خليني في دحمان مع تغيير المقابلة القادمة ولا لا؟ كان يلزمه باش يتغير. لا، في رايك انت؟ انا خاطر كانه الضغط كثر عليه اليوم، قبل 5 اهداف في ثلاثة مقابلات، الهدف اليوم ينجم يسال عليه، مع تغيير ولا لا؟ نتصور انا سامي طرابلسي نجم باش يغيروا. علاش؟ على خاطر كما كنت تحكي برشا ضغط عليه. ثاني حاجة المستوى متقارب في الجولة نتاع l'équipe nationale نتاعنا. حارس المرمى ايمن دحمان poste حساس جدا، ويبدو انه يعيش في ظروف صعيبة قدام الضغط الرهيب، خاطر الحق اللي قاعدين نشوفوا فيه ماهوش مستوى ايمن دحمان، لكن يبدو لي انه تاثر برشا باللي قاعد يتقال عليه، على ذاك كان هو vraiment مستعد ذهنيا وفنيا وبدنيا تكتيكيا ما بها. كان مش مستعد، هاو كان عندنا quatre gardiens، هاو معنا quatre gardiens، au moins نحطوا مثلا بشير بن سعيد، ما نعرفش، ولا الفرحات ولا مثلا. le fait وانت ما حكيتوا، قال لك clean sheet نتاع فرحاتي معناها يثبت، انا قلتها من قبل، حتى قلت راهو حتى في l'équipe nationale اللي numéro 1 malgré qu'on l'a pas choisi، هذيك امورهم، اما انا معترف به اللي هو un des meilleurs gardiens، il est le meilleur في الوقت الحاضر، مش ماخذ فرصته، c'est autre chose. ينجم يكون في المنتخب ال gardien الاول اليوم؟ فرحاتي bien sûr، bien sûr فرحاتي، انا حتى هو كور، احنا نكوروا في الكار، انا je le vois. قبل بن سعيد، قبل دحمان، قبل لا لا، قبل ما نقولها بكل صدق، نقولها راهو ما عندي حتى sans calculer، sans calculer، نقول قلتها من قبل، قلت فرحاتي c'est le meilleur gardien في تونس، mais n'est pas chanceux، ما اختاروش، c'est autre chose. لازم تو نفيقوا على رواحنا. انت اليوم شكون ياكد لي غدوه دحمان باش يعدي لك rendement باهي وانت تحب تحطه؟ معقول؟ شوف. انا نحب نمشي تو بالارقام، الحاضر هو يكون موجود. ولا واحد يقدر يشك في امكانيات الحارس بشير بن سعيد. personnellement بالنسبة لي انا il est le meilleur gardien de but tunisien في الوقت الحاضر. احسن حارس في تونس حاليا. به، لكن خرجت، ما عندوش بلاصة في الافريقي، واضح. نبداو بايمن دحمان. لا، الان ما عندوش مكان، مهيب الشامخ احسن حارس في تونس. حتى احتياطي لا؟ لا، من ناحية الارقام، من ناحية اليوم هزيت الشامخ مثلا exemple، ال gardien هذايا اللي هو quatrième gardien و même temps ما يلزمك تراه، donc يلزمك تعطي مثلا تراه يلعب ولا تراه في l'entraînement يكفي معناها؟ لا لا، يلزمك تراه في compétition. انت تعرف اللي معناه ال gardien يلزمك تراه في compétition، فاهمني؟ donc فما حاجة بربي، كي تبداو تحكيوا على المنتخب، على الحراسة المرمى، انا بالنسبة لي انا والله فما جدال بيزنطي قاعدين تحكيوا فيه. راهو on dirait قاعد تحكي دحمان حارب جول كبير، انا معاك، وراه في غياب بن سعيد دحمان رقم واحد، لكن كي تحكي لي على بن سعيد des poules وماتشوات de calibre on dirait راك جايك من برا محترف، يفرض روحه، يفرض لازم. الحقيقة مهيب الشامخ انا حسب رايي انا هو الحارس الاول للمنتخب تو من غير حتى شيء، كلهم غلطوا كان هو ما غلطش. مهيب الشامخ بعد المباراة وبرشا معناه حملوه مسؤولية الاهداف، احنا وقدامنا الاهداف باش نقيموهم معناه بالهدف، على خاطر ولات فما حاجة ماش عادية هي في تونس، وما نعرفش كان الظاهرة هذه عالمية ولا عنا كان في تونس كهو. نتفرجوا في المنتخب واحنا نخموا في الجمعيات نتاعنا مثلا شنو لابس معناها. بالله المخرج يعدي لنا الاهداف، يعدي لنا الهدف الاول. وينه المخرج؟ قدامنا الهدف الاول، عنده دخل صابر في الهدف؟ لا ما عنده حتى دخل، ينجم يرجع المخرج شوي، ينجم عليه. الهدف الثاني والهدف الثاني لا عنده فيه ما يتحملش خاطره في duel aérien مع صاحبه، ما عطينا خلينا نحيو المسؤولية. الهدف الثالث نشوفوا الهدف الثالث. بالله يخزر بالله عنده دخل دي بروين شادت كورة، وين لازم فما واحد غادي يكادريه ما يخليوش يشوت، ما فما حتى واحد يكادري دي بروين باش يمنعه من الشوت، حتى واحد ما منع دي بروين من الشوت، اخزر يشد. نشوفوا الهدف الرابع. عمل حصة للشامخ ونحكيو على 3-0 ال moral طايح. هنا تمس ممسوس صحيح ظاهر بعد ثلاث، اسمع ديما الحارس بعد ثلاث اهداف ويرى الملاعبيه كيفاش كل فما كل naïveté في الوليد في الفكان، وشفنا نحب نحكي زاد. هذا الهدف الخامس، يتحمل المسؤولية او لا؟ ينجم زاد هذايا كيف اسمع، ينجم زاد هذايا يتحمل مسؤوليته، en plus اسمع الكورة masquée شوية. ساعات فما بونتوات ال gardien تقول يا اخي شبيه يعمل هكا، معناها شبيه ما تحركش.